يا جماعة أنا اليوم بالميدان، وهون مشهورين بأكلات الحلويات العربية، فهلأ رح أدق لأمجد أجننه، والله لا أجننك يا أمجد. لك ألو، لك أمجد بسرعة تعال عندي على الميدان، هون بدي آكل من الحلويات العربية. شو بدك تاكلي؟ لك أنت يفضح عينك. أنا سمعت يفضح عينك أنت بالميدان، هي الأكلات العربية والحلويات اختصاصنا، شرفي معي. والله لا أسمنك 10 كيلو. هلك هون عوامة مشبك ما مشبك هيك، بس إيه؟ لسه مو الأكلات. لا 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 لا، بدي بدي رباط، بدي الحلويات. أنا بحب الضيافات كثير. ها شكرا. بدي من الحلويات العربية. شو هدول؟ ها ليك هلا احذري شو هون، قد ما فيكي نتضيف وناكل. هلا رح دوقك شغلات عن جد تدعي لي منه. شوفي شوفي هالمناظر، مشان الله شوفي هالمناظر. السلام عليكم، مرحبا مرحبا يا رجال. شوفي هالمناظر، والله ما يعني والله بحلب ما عنا والله ما بحب الضيافة انا. طيب لا طيب انا تسلم. هاي الميدان مشهورة بالضيافه، سلم ايديكم كل الناس. اهلا وسهلا. مشان الله اعطيني الكاميرا. الميدان مشهورة بالضيافه، هذا جزء اصيل من اهالي عادات وتقاليد الميدان. فاليوم لما نحن بنضيف بنضيفك انه نحن اللي زاير على الميدان، انت انتم الدار ونحن الضيوف. يعني اللي بيدخل على الميدان نحن مو اصحاب الميدان، انتم اصحاب الميدان ونحن ضيوفكم. بس كل واحد بدك تشوف عاد كل واحد حسب فهمه كيف بيحرف الضيافة. مايا جاية من حلب لهون. 100 اهلا وسهلا. ابوس لك الله يسلمك. ابو السناء وشك الله حيو. يا يا ميدو. والله والنعم منكم. نقول ضح ريشك شو هي شو؟ حكي الحلبي شو بيقول؟ الحلبي بيقول بضح كبرتك، بضح كبرتك شقدك معلقة. يعني هلا حفظان الحكي الحلبي اكثر مني. نحن محافظات سورية والشعب السوري كلنا واحد، اكيد طبعا اكيد. ما في تفرقه وبين حدا، يعني اليوم المحافظات السورية من الشرق للشمال للجنوب للغرب، كل المحافظات السورية شعب واحد وكريم وشعب طيب. هذا بس كل واحد شو كل منطقة وكل محافظة لها طريقه وعادات وتقاليد بالضيافه وكرمها. مزبوط صح. يعني نحن هلا بحلب بس حلب ام الكباب، ام الكباب ما بي من بعدها، يعني ام المشاوي. بالشام حراق باصبعه، شو كوسة محشي، يعني كل شيء عندنا هون بعادات. هون الميدان، يعني حي الميدان، يعني نحن عيب نعرف بحي الميدان لانه انتم اصحاب على راسي، نحن ضيوفكم. الله يسعدك. الميدان حي دمشقي اصيل، بعاداته وتقاليده وشعبه وناسه والاصاله اللي هي جزء لا يتجزا للضيافه. هلا سؤال، هلا هي كانت عم تخبرني انه هدول المحلات كانه قدمها كثير. هلا هون نحن هون هذا المحل قد ايه صار له؟ عمو نحن هون بالميدان. قد ايه صار له هذا المكان؟ عمو هون نحن بالميدان، نحن ميدان جويري خان 3. نحن اصلاء ولسنا بدلاء. حلو. نحن اصيل، ونحن عمو برجع بقول لك اليوم الميدان ما حلو بس بعائلتي، الميدان حلو بجميع عوائله كمكون كامل. نحن لا ما بنهشم عيله ولا بنحرك عيله، بالعكس ميدان جميع حلو بجميع عوائله وكنياته. نحن هون عمو من الألف، نحن هون من 1835. اوه. والميدان خارج السور، اول حي قريب لحي الميدان حي الشاغور. انا اصلي من الشاغور. ها وصلنا لمرحلة احنا بعد الشاغور نوعين، شو قسمين، في شاغور براني في شاغور جواني، يعني في شيء ضمن السور وبرا السور، عندنا شاغور واحد. فاليوم عمو انتم شرفتوا لاهل الميدان، اهلا وسهلا ومرحبا. اهل كرم انتم. عمو نحن عمو اهل الميدان كلهم كرم. ان شاء الله بيعيشوا ايديك. والنعم منكم والله. طبعا تسلم. واهلا وسهلا وامانه تسلمين على اهل حلب. لك الله يسلمك، توصل على الكاميرا وصلت. كبه سمائيه، كباب كرز، وكباب مشوي بالكرز، بياكل سفرجليه، ما بينسى حلب ولا اهل حلب ولا بكرمهم ولا ابوس الله حلب انا، ولا بينسى طيبتهم لانه طيبين. تسلم يا رب، لك تسلم يا عمو. الله يسلمك. مشان الله شوفي هالمناظر. السلام عليكم، مرحبا، كيفك؟ شوفي هالمناظر، شوفي. لا الله يوفقكم، حاج ضيافات، حاج حاج والله حلو عربي؟ يا الله حلو عربي. يا ايش اللي عندها؟ تعال شرفي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، صيبتيني بالعين انت اليوم. يا عيني يا عيني، والله اليوم انا ما كلها ضيافات وضيافات. اهلا وسهلا. السلام عليكم. لك الله ما يسلمك. شاء الله ما شاء الله، يا عين عليك. بعد اذنك ممكن محرمة؟ سلم ايديك. مصور مصور طارق صايمين. ريحتهم يا جماعة، الله يا الله. هي آسية بالفستق الحلبي وبالسمنة العربي، اسمها آسية. اسمها آسية. بتقعد بالنصية. انت بحلب هي شو اسمها؟ ريحة السمن العربي. ان شاء الله مليون هنا. لك على قلبك يا رب. اهلا وسهلا. تسلم. لك على قلبك يا رب. شوف بس خليني اقلب شوي عشان اطلع انه انا بحكي حلبي شوي. على قلبك يا خيو. على قلبك يا خيو. وهي بلورية بيضاء بالفستق الحلبي بالسمنة العربي وبالماء الزهر. لك يا عيني على البلورية. والله مو عبالي انا، بس هات لك لنشوف شو الوضع. ها لك مو قلت لك ريحة السمن العربي طالعة؟ يا الله. قلت لك انه محسب لك 5 كيلو. يا امجد اذا مقضيها هيك الضيافات. هون اهل الشام. نور. لك الله يسلمك يا رب. من بعدكم. لك الله يسلمك، شكرا. من حلبها لعندها. نعم، اهل حلب اهلنا. لك تسلم. وناسنا وعزوتنا. تسلم يا رب. على راسي. السلام عليكم. سلم ايديك. هيك هون على الصفين، هون بالميدان. السلام عليكم. ما شاء الله ما شاء الله. شوف لي شوف لي هالفستق. شوفي هالمنظر. شوف لي هالفستق المنظره. يا عيني كمان ضيافة؟ ايه هاد ما بخجلها. ياي هاي انتم مشهورين فيها صح؟ هي بيقولوا لها. سلم ايديك. يا عيني على ربها، يا عيني على ربها. شو بيقولوا لها هاي؟ شو بيقولوا لها؟ شو بيقولوا لها هاي؟ قطايف بقشطة. لا لا مصور ضيفه. يلا تفضل تفضل تفضل. ما بصير ما بصير مصور ما بصير. لك دي دي اخذها. هون بدي فوت انه اكلتها انا مشان الله. صايم نسيت. شو؟ صايم وصار لي ساعة بضيفها على الكاميرا. شلون؟ المصور المصور صايم يا جماعة وما عم بيقدر ياكل شيء، عم بشوف كل هذا وما عم بيقدر. يا بتجنن بتجنن هاي. شوفي هالصفة. يا الله هاي شلون بدي اخذ منها على حلب؟ الو هاي هلا بحط لك شوي بالجامع. والله يعني شوف مشان الله فرجوني على الصفة. يسعد الله. يا جماعة أنا هي بدي آخذ منها على حلب، كيف شلون ما بعرف. مرحبا. السلام عليكم. حياك الله. من حلب لعندكم. لك على راسي وعيوني، نورتي. شو عندكم هيك أصناف؟ بشو مشهورين انتو؟ مشهورين جيتك. يقبرني ربك على راسي. الله يسعدك. حلويات عربية على أصولها. هون شو اسمه المحل؟ أبو عرب حيدر. شو اسمه؟ أبو عرب حيدر. هذا مشهور بالشام. أبو عرب حيدر. هذا المشهور بالشام. ايوه. يا شوف ورجي ورجي هاي على الكاميرا، ورجي هاي على الكاميرا. والله شي بياخد العقل. يسلم ايديهم. لك ريحة السمن العربي. يا عيني يا عيني. لك يسلم ياي البرازق. اهل حلب امبارح على ال live عم بيقولوا لي جيبي لنا معك برازق. برازق شامية؟ ايه. ان شاء الله بيعيشوا ايديك. صايم. الله يخلينا اياه. ان شاء الله بيعيشوا ايديك. انا ما عاد احسن. ولا انا. يا جماعة يعني من كثر ما تضيفنا حلو انا ما عاد فيني. لك اهل الكرم واهل اهل الشام، اهل الكرم والجود، والله العظيم اهل الميدان بجننوا ما في منهم. دخيل ربهم. في شغله كمان، خلينا يكتبوا لنا بالتعليقات. اكتبوا لنا اي اكثر نوع حلو بتحبوه. عربية بتحبوه.